الشباب كنا قلنا بانه لا ليميير او بيان لونت الكترومagnétique يعني كتكون ليا من لي فوتون داكور كتكون ليا من لي فوتون هاد لي فوتون عندهم واحد لا ماس كتساوي زيرو لا ماس ديالهم نول داكور دونك هنايا يعني شوف يعني لوند يعني هاد لا ليميير ماشي لوند بيان لا ليميير فاش كنسيفطو كنرسلو فاش كنونفويي في واحد بيان في واحد لا ترو و بيان في واحد لا فونت داكور كيدي فراكتا الا كان كيدي فراكتا دونك لا ليميير عنده واحد الكاركتير اونديلاتوار داكور يعني لا ليميير عنده واحد الكاركتير اونديلاتوار وهنايا لا ليميير هو كيتعتبر بحال واحد لو فلي ديال لي فوتون واحد لو فلي ديال لي فوتون يعني لي فوتون حتى هما راه عندهم كاركتير اونديلاتوار حيت هما كاينين في لا ليميير داكور دونك لي فوتون راه عندهم واحد الكاركتير اونديلاتوار دونك لا فوتون ou bien le photon la caractère ou bien la caractère pardon la caractère du photon la caractère du photon est ondilatoire d'accord شباب voilà شباب je passe donc d'abord on dit l'interférence d'accord l'interférence de deux ondes بصح هنا هذه اللي شفنا دابا الديفراكسيون دابا غنديروا l'interférence l'interférence de deux ondes. Je vais dire interférence de deux ondes. Interférence de deux ondes. D'accord? نشوفوا يعني l'interférence اشنا هو l'interférence بحال بغيت تقولوا الدراري هو l'addition ديال واحد لي deux ondes. D'accord? ou bien واحد soustraction ديال واحد لي دو زوند دونك حنا غنشوفوا او بيان سوبربوزيسيون حنا نتكلموا هنا على البرانسيپ دو سوبربوزيسيون داكور فوالا سوبربوزيسيون دابا نبداو باول كا بروميير كا هي دو زوند الا كانوا عندك دو زوند اون ميم فاز داكور en même phase. D'accord, voilà, il y a deux ondes en même phase. Ou bien deux ondes en phase, d'accord, deux ondes en phase, ou bien en même phase. D'accord, voilà. Donc on a une onde électromagnétique, تعرفوا l'onde électromagnétique كتكون دايره بحال هكا. فوالا هذه هي l'onde. Voilà. Donc, on a fait en même phase. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que la valeur maximale est identique à la valeur maximale de l'autre. يعني هذه اللي كانت دايره بحال هكا الاخرى هي تكون دايره معاها بحال هكا داكور يعني تكون عندهم نفس التموج داكور يكون عندهم نفس التموج باردون انا غلطت يكون عندهم نفس التموج يعني الا كانت الاخرى ماكسيمال الوغ الاخرى هي خاصها تكون ماكسيمال دونك الا كانت هذه ماكسيمال دونك الاخرى هي خاصها تكون ماكسيمال دونك فوالا bon يسمح لي دونك هنا عندك فوالا هادو هما دو زوند يعني اذا كانت هادي ماكس هادي خاصها تكون ماكس داكور دونك هادي ماكس هادي خاصها تكون ماكس تكون ايدونتيك ليها دونك هنايا ملي كنتكلم على الانترفيرونس ديال دو زوند كنتكلم على الاديسيون دونك اديسيونيون كنتكلم على الاديسيون داكور كنتكلم على الاديسيون غندير لاديسيون داكور دونك هنايا الا كان عندهم ميم لا فالور ماكسيمال غيعطيني واحد لو بلي ماكس واحد لامبليتود ماكسيمال غيعطيني واحد لامبليتود ماكسيمال صافي انا يعطيني واحد لوند كبيره بزاف داكور حيت عندهم ميم لا فالور ماكس يعطيني واحد لامبليتود ماكسيمال لامبليتود
maximale. D'accord, voilà. Donc il y a l'addition. Il y a l'interférence des deux ondes en même phase. D'accord. L'interférence constrictive. Vous voulez l'interférence est constrictive. Interférence constrictive. Et additive. Voilà, constrictive. Oh. Voilà. Voilà, je vais vous donner deux ondes en opposition de phase. Parce qu'on a deux ondes en même phase. D'abord, deuxièmement, on a deux ondes en opposition de phase. Voilà. C'est là. Voilà, parce que nous avons deux ondes en opposition de phase. Deux ondes en opposition de phase. Voilà. Donc on a une onde électromagnétique. D'accord. On a une onde électromagnétique. D'accord. Bien, par exemple. D'accord. Puisque هذه اللي كانت ماكسيمال الاخر خصها تكون مينيمال داكور دونك هذه الا كانت ماكس دونك الاخر خصها تكون مينيمال داكور يعني كنقولوا بانها اون اوبوزيسيون دو فاز يعني الاخرى تكون اون مينيمال بحال هكا وطالع بحال هكا داكور فوالا يعني هذيك تكون لوبوزي ديال هذه وهذيك تكون لوبوزي ديال هذه داكور هذه هي لا سينيفيكاسيون ديال دو زونت اون اوبوزيسيون دو فاز يعني هنايا فاش غنبدا ندير لهم هنايا ما كنتكلمش على لاديسيون باسكو هذه لوبوزي ديال هذه هنايا كنتكلم على لا سوستراكسيون داكور نتكلم على لا سوستراكسيون داكور دونك الا درت لي لا سوستراكسيون كيعطيني واحد لامبليتود نول داكور كيعطيني واحد لامبليتود نول داكور كيعطيني واحد لامبليتود كيف ما قلنا مينيمال و بيان نول لامبليتود minimal ou nul ou bien nul parce que j'ai dit l'opposé de l'aide d'accord voilà هذه كنقولوا هنايا ان l'interférence destructive d'accord كنقولوا انه l'interférence destructive interférence parce que هذه l'opposé ديال هذه عطاتني واحد لامبليتود اللي هو نيل دونك كنقولوا بان l'interférence destructive d'accord l'interférence destructive